منتدى النجف اعطوا الحمودي هديه كره قدم وموقع عليها ميسي. افتح افتح العلاقة افتح. لاحظ عزيزي المباوع توقيع ميسي على كره القدم. باوع اصبر عمي، ميسي موقع. باوع توقيع ميسي، ضمها ضمها انفخها ببغداد والعب بيها بالزعفرانيه. هديه من اهل النجف الاشرف. يدلل حمود، يدلل حمود. ضمها ضمها بالسيارة لان هاي غالية، كره قدم ما موجود منها. موقع عليها ميسي. ضمها عمي، دير بالك اخوها، قدم بالك السيارة ولا تروح هاي الطوبه. جيبها جيبها الطوبه، خلينا نوقع عليها. تعال تعال جيبها جيبها تعال جيبها. انا شو اسمك انت؟ محمد؟ محمد ايه. اشكرك استاذ. باوع التوقيع، باوع باوع هديه الى العزيز محمد رياض. والله وعشت. منتدى صباح القرعاوي. والنعم. هاي روح، هاي تدري وين؟ طبيها الامم المتحدة. شوف بعد توقعك. روح ميد روح.